دايما نحب نضيف لمساتي الخاصة على الأكل والحلويات اللي نديرهم، واليوم جبت لكم هذه التحلية اللي بزاف بنينة. كي تكونوا تاكلوا فيها تحسوا تقرميش مع كريمة خفيفة وذوق البنان والشيكولا، ماكمش حتشبعوا منها. وزيد في وقفة وجدتها ما تحتاج منكم وقت. تحتاجوا حبة بيض، قرصة ملح ولافاني، نص كاس سكر عادي، نذوبوه شوية. استعملت كاس يرفد 220 ملي، عبرت به كل الوصفة. نضيفوا نص كاس زيت تدريجيا، 4 كاس حليب وربع كاس ماء، ونخلطوا حتى يندمجوا المكونات. نضيفوا عليهم ملعقتين كبار كاكاو بني وكاس فارينة نوع تي 45، نص كيس خميرة الحلويات، ونخلطهم حتى ولا عندي قوام هكذا خفيف شوية. نحط الخليط في سنيوة مقاسها 23 على 23 سنتيمتر. دهنت الجوانب بالزبدة ورشة فارينة، وحطيت في القاعدة ورق الطهي على خاطش دوك نطيبها نحيها. نتوما تقدروا تخليوها في القالب، لكم الاختيار. نخبط السنيوة، نخرج منها فقاعات الهواء ونحطها تطيب نار قليلة. كي تطيب نخليها تبرد، ونحط فوقها شرائح البنان قطعتهم سمك عريض، ونغطيها بكريمة اللي بزاف سهلة. خدمتها بعلبة كريم ديسير كراميل، وبنفس العلبة 3 علب بودرة شونتيي مع علبة ونص ماء. وفي الآخر بعد ما تضاعف حجمها ضفت عطر الفانيلا وعطر الموز. حطيت التحلية تبرد في المجمد حوالي 15 دقيقة، وطليتها بشيكولا للطلي. كنت سخنتها وضفت لها الزيت باش تخفف. تقدروا تخيروا اي نوع شيكولا عندكم. وزينتها بلافيتين باش يجي تقرميش. تقدروا تخلطوا لافيتين مع الشيكولا وتحطوها كطبقه. وبهذه الطريقه كيكه البنه راهي واجده، ما بقى غير نذوقوها وجات روعه. ما تنسوش تجربوها.